السلام عليكم. تويكا حاليا واحد راهو في فرنسا، معناتها تويكا فما شكون بعث لي message يعمل لي ليه انت تكذب البارح في rue de Marseille واليوم في فرنسا. انا ما لقيت ما نكذب، معناتها ما نعمل في حياتي باش نجي نكذب عليك انت. واحد en public تصور انت موش ami معايا جمله، بعث لي message كيف هكا. يا اخي امشي حل كتاب على روحك، امشي اقرا على روحك، ما لقيت ما تعمل في حياتك تتلهب ببنات الرجال. شبيك يا اخي، شبيك يا اخي، اني ما لقيت ما نعمل في حياتي باش نكذب على شلاكه كيفك انت. واه اني جا نقول لك اني نعيش لنا ومنا وكل شيء، اما راني نتشرف بتونس و vive la Tunisie. واضح؟ مش نستنى في سيادتك يا بابا يعمل لي تعرفها كان في الصيف تونس. يا بابا الغالي اني فرنسا رخصتها كل شهر واني غاديكا في تونس. باهي اعمل كيفي، باهي. Vous n'avez pas le droit de me juger ou plus que ça, ça vous regarde pas ma vie, ok؟ Je fais ce que je veux, je suis libre, ok؟ هذايا حكاية حطها في بالك ولا حطها في بالك يا للا يا درا شكونك لمارك المقلبة. ما لقي يا اخي ما لقيتوا ما تعملوا في حياتكم لهين ببنات الرجال كيف هكا. يا اخي امشي تصرف على روحك والله العظيم. اخزروا يا عباد ربي المطر تصب، معناتها الحالة الحليله خيتين تجبد خيتين من السماء واني لبرا باش نعملها جد بو الفيديو هذايا باش يعرفوا قيمتهم الشلايك هذوما. لاهين كان بينا تيك ما خليتوها حتى انتم البلاد متجوبير نتاعكم. يا اخي مشوا عملوا حكاية في حياتكم نهار وطول وانتم شادين القهوه، بنت فلان عملت، بنت فلان دنت، بنت فلان كذا كذا. يا اخي امشي يخدم على روحك يا اخي، نهار وطول وانت على الفيسبوك كذا كذا. اخي على الاقل انك على الفيسبوك اني نقرا على روحي، ان شاء الله يا ربي نجحني الجمعة الجاية نبدا نعدي اموري واضحة ونقرا في اكبر université في باريس والحمد لله رب العالمين. معناها اني نقرا مع شكون وشكون باش نجي نكذب على واحد جبري مسخ كيفك انت؟ نعمة الله يا عليك ان شاء الله. برا مخي بوجهك نهار وطول لاهين كان بالبنات نتاعنا شنو عملت، شنو شباها لابسه كيك، شباها عامله كيك كذاك، شباها صابغه شعرها كيفاش، علاش امها وباها خلاها وانت باش تجي تجيها تويكا. اسمع vous n'avez pas le droit، راهو مرصيبناكم معناتها طرفين فهمتني كذا كذا ça y est باش تعديوها علينا احنا. جا نقول لك راهو فما البنات الرجال بالضبط بالضبط زاد راهو تجيك غاديك تكور بيك وجهك هكا تفرعسهولك باهي. حاشا الرجال، حاشا الرجال بالطبيعة شلايك. واكم تشوفوا معناتها mes amis les préférés، راكم تشوفوا معناتها المطر والحالة تخزروا والله العظيم تجبد خيتين من سماء تويكا. صحة ليكم، صحة ليكم، صحة ليكم في السخانه راكم تبحروا تو شيخين. اني هاني في الحالة حاسيلو المطر والحالة. اوه عليا، اوه اوه مش شلايك اوه.